خوتي خواتاتي، السلام عليكم. نبداو الفيديو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال بيته الطاهرين وصحبه اجمعين. خوتي خواتاتي، بغيت نشارك معكم المخنفر. عندي ديك الجبانيه باش عبرت، درت جوج جبابن ديال الدقيق وجوج جبابن ديال السميده الرقيقة، في المجموع 4 جبابن اللي غادي ندير بديك الجبابن اللي وريتكم. وغندير معلقه صغيرة ديال الملحة وجوج معالق كبار ديال سنيده ومعلقة كبيرة ديال الخميره ديال الدار. غنديرها في جبانيه وندير ليها الماء سخون باش تذوب. وغادي ندير جوج خمارات، وحده حمراء وحده بيضاء. غادي ندير ديال الوزن ديالها 7 غرام. وغادي نخلط هذوك النواشف مزيان كما كتشوفوا، غنخلطهم مزيان. وراني معاونة مع الاخت ديالي كما كتشوفوا. يعني دابا غادي نستمر دابا بحال هكاك. ودابا غنزيد الخميره اللي ذوبت، وغادي ندير واحد البيضة حتى هي، وغادي نبدا نخلط ونكمل بالماء دافي باش غادي ندير. غنخلطو حتى تيتخلط ليا كامل مزيان، وغادي نديرو في مولينيكس وغادي نطحنو مزيان ونخليه يخمر. مني غيخمر عاد طيبوا الاخت ديالي باش شديت ليها الكاميرا تنصور فيها، هي اللي غادي طيبوا. وهانتوما كتشوفوا هذه هي الطريقة اللي تدير لي الاخت ديالي. هانتوما تيجي زوين تبارك الله، انا مزويناتو. راه دارت لينا جوج، دارت لينا بغرير ودارت لينا المخنفر، جاو كاع زوينين بجوج تبارك الله. وبقاو معايا كما تتشوفوا. دابا راني طحنته في مولينيكس، راني خويته تيجي على هذا الشكل هانتوما. ومني بغات طيبوا الاخت ديالي صابت كما عرفتوا تتعرفوا السميده تتشرب شوية الماء، صابتو شوية ثقيل وزدت له شوية ديال الماء، راه ما يخسر لكم ما حتى حاجة، شوية ديال الماء دافي راه تيجي غزال تبارك الله. البنات كما تتشوفوا دابا راه تطيب فيه تبارك الله، تيجي زوين. شوفي كامل كي منبل تبارك الله. تتمنى يعجبكم ومتنساونيش ب like و abonner، وشكرا لكم وتبارك الله عليكم وبقاو معايا. راه مضيبانيه راسها تحرقات ليها ديك باش ديك اللي شرات مع المقله. ودابا ما المهم مضيبانيه راسها. تنتمنى يعجبكم وشكرا لكم. حيت نص بغرير ونص مخنفر من يد الاخت ديالي. انا عاونتها، خلطت ليها في الاول وهي اللي كملات، شديت ليها التليفون كنصور فيها. تنتمنى يعجبكم وتبارك الله عليكم، وما تنساونيش ب j'aime و abonner، وشكرا لكم. خوتي خواتاتي المهمات الغاليات، تنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ويعجبكم الفيديو اللي درت ديال المخنفر، راه ديال البارح راني درتو عند الوالدة ديالي، مشيت نطلع عليها مريضه، الله يشافيها ويشافي جميع مرضى المسلمين ان شاء الله. وهاني دابا غادية راجعه لداري، الدريات عندي غيقراو وراني راجعه دابا وراني تنصور لكم في الطريق. شوفوا تبارك الله صلات على النبي، على منظر، على مزويناتو، منظر تيفرح القلب. وتبارك الله عليكم، وما تنساونيش ب like واشتراك في القناة، وتنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وتنتمنى لكم السعادة والفرح في حياتكم ان شاء الله. وما تنساونيش ب like، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وبسلامه عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. وشكرا لكم وتبارك الله عليكم، وبسلامه عليكم.